السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الاحوال؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جديد ووصفه جديده بحال العاده، سهله وبسيطه وفي متناول الجميع. بحال العاده. اليوم لو 14 فبراير، اليوم 14 فبراير، عيد الاحبه، عيد الاحبه. فوالا اليوم جيت لكم بواحد الوصفه سهله كما العاده. بغيت ندير لكم ان بتي كور، واحد القلب صغير، قلب صغير كما كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا عندي هذا القلب ديما كنقول ندير فيه ديما، حيت بالحكم عندي واحد اخر وهذا فيه هاد لي موتيف هكا. وقلت علاش لا نجربوا لكم. هذه هي زعما الوقت، علاش لا ما ندير واحد ان بتي غاتو او كور، واحد الغاتو ديال القلب ومع واحد اخر. عندي شريت هاد لي موتيف تا هما صغار، هاد لي موتيف تا هما صغار ديال السيليكون، تا هما قلوبه صغارين كتشوفوا تا هما. علاش لا قلت نديرهم. يا بخي غادي ندير هادي والاخرى وغادي نشوف كي غادي ندير ليهم، واش غادي ندورها ليهم ولا. المهم على حساب انا ما كندير ديما اخر لحظه كي كنقول لكم ديما. فوالا باش نشوف واش غادي ندير. دونك غادي ندير لكم هاد جوج وصفات كنتمنى يعجبوكم البنات. فوالا غادي نبدا لكم. المقادير سهله، كتكون في جميع البيوت كما كنقول لكم ديما. واش كتشوفوا عاود بحال هذا. فوالا يا البنات، اللي غندير فيها 3 البيضات بحراره المطبخ. انا عندي البيض صغير، نتوما الا عندكم كبير تقدروا ديروا حتى ل4. انا نقدر ما يمكن ندير، حيت غادي ندير الدوبل، غادي ندير ديال القلب وديال دوك لي سيليكون، لي بتي كور ديال القلب ديال السيليكون. غادي ندير يمكن غادي نزيد وحده. الخمارات الحلوه غادي ديروا 2 حتى 3، المهم 2 حتى 3. وواحد النكهه ديال الفاني نكهو زعما بغيتو الليمون، الحامض، اي نكهه كتعجبكم تقدروا ديروا ليها. ولا واشنو باقي غادي ندير؟ كما كنقول لكم ديما الدوبل، غادي ندير نص ديال الزيت. الا درتو غير واحد الحاجه ديروا غير وحده. انا غادي ندير الدوبل. والسكر حتى هو بحال السكر حتى هو غادي ندير الدوبل. ما فيهاش زعما شي حاجه كبيره. فيها واحد شويه ديال الملحه وشويه ديال الخل. الخل كيعطي الهشاشه الحلوه وكينفخها منافي. انا جربته ديما، زعما تجربه باينه. واحد المعلقه صغيره. فوالا واشنو باقي غادي ندير الحليب. هذا اختياري، ما بغيتش ديروه ما ديروش. غادي ندير كاس د الحليب، هادشي باش عبرت السكر والزيت. غادي ندير كاس حتى ل2. غادي نشوف على الحساب غير باش تجي ليا الحلوه نص. علي بسم الله على بركه الله. البنات بسم الله على بركه الله. غادي نبدا دروكا. هانتوما كتشوفوا غادي نبدا بالبيض بحال العاده. كتعرفوا المقادير. قلت لكم راه عندي هذا البيض صغير بزاف، راه زدت وحده باش تكون ليا باش نقدر ندير في جوج وصفات. غادي نطربو مزيان البنات. هانتوما كتشوفوا اللي عنده الطراب اليد الاخر يطربوه. انا كيعجبني ديما اليدوي كنقولها لكم، كيعجبني ديما نخدم بيديا. غادي نديرو السكر، هذا السكر تخلطوه مزيان كلشي يتجمع.
نديرها في حتى الاخر عاد ندير الخميره. الفاني نديرو حتى لجوج كاع اللي تتكون زوينه. وانا البنات غادي نزيد كما قلت لكم غندير الحليب. غادي ندير 2 كيسان. البنات غادي نردو حيت الله يجيني جوج وصفات. غادي ندير هاد الخل، الملحه، فوالا. دوك غادي نبدا يا بنات غادي نبدا بالدقيق. كما قلت لكم الدقيق ما عبرتش، غادي وفي غاميزور عندي ديجا وحده. وغربلوه. هاد المهمه حتى هي هاد زعما المرحله تكون مهمه باش الواحد باش الدقيق ما يكونش فيه دوك لي غريمون، دوك الحبيبات غادي يبقاو تيكونوا خايبين. غادي ندير هذا هو الاول، عاد ندير الثاني. غادي خصني كثر، خصني شي 3 ولا 4 ما نعرف. هاد الحلوه كتكون سهله، ماشي كومبليكي. كلشي هادشي كاين زعما في الدار. المناسبه ماشي واحد يفرح شويه براسو. انا راسني نزيد كما قلت لكم راه غادي ندير من 2 حتى من 3 حتى ل 4 منادي. المهم البنات غربلو كما كنقول لكم. راه بعض المرات كيكون شي حاجه واخا كتغربلي، بعض المرات كيطيح شي حاجه، كطيح شي حاجه ولكن ما عرفت شنو. الزيتون دوكا درت البنات 4 الكيسان ديال العنبه. الله لقى هادشي ما عرفت.
خاصني نزيد ليه واحد شويه مع كثرت غنزيد نص ديال الكاس. غنشوف ما كاين ما احسن من الغرباله البنات. فوالا يمكن ساتيفيه باش نكثر ليه. دروكا انا درت ليه 4 الكيسان اونس، حيت كما قلت لكم نستسمح دوبلت المقادير. والتزيين كيبقى لكم الاختيار، تزينوه بما بغيتو بالكوك ولا برقائق. مغطيش هادشي ماشي تزينوه برقائق ديال لا فيرميسيل ديال الشوكولات حمراء ولا الوان اللي بغيتو. المهم التزيين كيبقى لكم نتوما اختياري البنات. هانتوما كتشوفوا نتوما كتشوفوا كيجي جاري، ماشي قاصح، ماشي جاري، باش ما يكونش الا كان عاود قاصح كيكون خايب. دونك فوالا فوالا البنات. هذا نحبس من هنا. نرجع معكم البنات باش نجمع شويه البنات نسيت الخميره. انا يلا فكرتها، غوزمون انا فكرتها غادي نديرها كما قلت لكم. غادي ندير الخميره جوج. صافي وهي زعما كتكون في الاخر باش ما يمشيش ليها داكشي ديالها. مثلا غير كنديرها في الاول وما كيوقع ليها والو، ولكن من الاحسن تكون في الاخر يا البنات. فوالا هانتوما كتشوفوا غادي نبدا بهذا الخليط البنات. هذا ديال واش كيبان لكم ولا لا البنات؟ غادي نبداو بسم الله على بركه الله. غادي نبقى ندير بهادي ولا شي مغرفه ولا اللي عندكم البنات. نتوما كتشوفوا وغادي ديروا بشويه. غادي نحاول انا اول مره هادي زعما درت ديجا ديال السيليكون، مي هادي غادي نحاول ندير غير وحده، كثرت ليها بزاف. ولا البنات على هذا الشكل ما رانا نقص لها واحد شويه حيت كثرتهم. غادي تنفخوا ديروا غير النص البنات. ولا على هذا الشكل. هذه البنات براتيك تري براتيك. هذه ديال لي كلاص، هذه باش تهزوا بها باش ديروا سميتو كتهزوا ميم طو كتعرفطوا على هذا. انا غادي ندير معكم البنات تتمه. المهم ديروا كما قلت لكم، ما تكثروهمش، ما تكبروا حيت كيتنفخوا هما مع الخميره. انا غادي نقص هاد الاولين، نقصيهم نخلي لهم شويه.
البنات هانتوما هكا. فوالا البنات هانتوما كتشوفوا تيجيو زوينين. هذوك الاولين غنقص لهم واحد شويه باش ما يتنفخوش. فوالا وغادي ندير التتمه الاخر. بنات هادشي اللي بقى ليا غادي نديرو هنا. الفران درتو على 180 درجه. المهم ديروا لتحت حتى يتنفخ، عاد ديروا الفوق كما قلت لكم. فوالا البنات هادشي اللي كاين هانتوما. فوالا ها القليب ديالي ديال السالمالونطا، وغادي نديرو في الفران وغادي نرجع معكم باش نقول لكم اشنو كاين. غندير معكم هاد المواعن ديالي غنغسلوهم اونصومبل. هذا سخون. فوالا البنات غادي نبدا. ماشي كثيرين كما قلت لكم، ولكن غنحيدوهم وصافي باش نهار يطيب الكاطو الكيكه اللي درت لكم. حيدو هادشي كلشي بغيت غنوريكم هاد اللعيبه الصغيره دوكا اللي خرجت. يمكن كاين عندكم حتى نتوما في المغرب ما عرفتش. ها هي كتحيد ليها هادي كديروا هاد الليكيد فيسيل هنا وكتديروها وكتغسلوا بها زعما المواعن ديالكم. هانتوما كتشوفوا هادي. فوالا غادي ندير فيها هاد الليكيد فيسيل. حقيقه الا الله شفتها واحد السيمانه هادي. فوالا هانتوما كتشوفوا زعما سي براتيك زعما بوغ المواعن والحكام. زعما هي زوينه. زعما ما كاينينش ما فيهمش بزاف سميتو. فوالا كتكون زوينه هي. باغ كونطخ الكيسان ما كنديرش الكيسان حيت الكيسان ما كتدخلش فيهم. كنديرها غير بحال دوك هادشي اللي كبار بحال هادو. ما كنديرش عليهم، كنديرها غير بحال الكوامل بحال الطباصل داكشي البلا كتدخل فيهم فيسان. كتعجبني الطباصل كتكون زوينه هي براتيك البنات جربوها. البنات بهذا المنبر كنشكركم بزاف. كنشكر ديما ديال الناس اللي كيتبعوني والناس اللي كنقولوها ونعاودها الناس ديما كيتبعوني واللي كيساعدوني. كنقول لكم جزاكم الله بخير. شكرا بزاف. وتنشكر بزاف الناس كما كنقول ديما الجزائريات المغربيات المصريات حتى هما اللي كتساعدوا بيناتنا. وانا كنقول لكم شكرا البنات. هذا هو اللي غادي نقول لكم. سي با غون شوز ولكن غير نحيدوها وصافي.
كيغسلش مزيان. هي زوينه غير الطباص اللي قلت لكم، الطباص شي حاجه طلع شويه بلا اللي زدنا لهم صافي. هادشي خفيف وظريف البنات، صافي ما كاين شي حاجه كثيره. ريحه الحلوه كنشم فيها، يمكن طلعات. المهم ما كيتقاداوش البنات. صافي البنات غادي نخليكم. صافي المهم غسلتهم، غادي نخليكم وغادي نطلع على الحلوه ديالي في الفران. شميتها باش نشوف كيس صادون. بنات الطاوه الاولى هي خرجات، غنوريها لكم. سخونه باقي، هانتوما كتشوفوا. هانتوما بركه، حيت الا خليتها غتحرق. هانتوما كتشوفوا. غادي نخليها حتى تبرد شويه وغادي نوري لكم كي دايره. هانتوما كتشوفوا فوالا. وغادي نرجع معكم باش نوري لكم داك القلب الكبير. باقي هو طيطيط، طلعته للفوق. نرجعوا من بعد. البنات بلا بردو شويه، غنشوف واش على الله يا ربي. انا خليهم حتى يبردوا بزاف البنات، انا ما خليتهمش. انا دركا يلاه 5 مينوت خليهم باش يتحمروا عاود بزاف، غادي يجيو خايبين. هانتوما كتشوفوا كيجي زوين من هنا ومن هنا. ما خليتوش يتحمر بزاف. فوالا غادي نحاول نحيدهم. نتوما كتشوفوا القلب وهذا الخطيط الوسط كاين هنا. نتوما الطياب ديروا لي بغيتو البنات. ماشي كيبغي الخاطر. مابيهمش خفاو، جاو زوينين. نتوما كتشوفوا. ما بيش نطيبهم هنا بزاف. فوالا ملي كيبردوا راه فاسيل، ملي كيبردوا تو سويت كيتهزوا بوحدهم. هانتوما كتشوفوا. ولا البنات غادي نتسنى لهم عاود حتى هما واحد شويه بلا يطيب الاخر، وغادي نشوف باش غادي نزينهم بالكوفيتير ولا ما عارف جو سي با. نخليكم البنات ونرجع معاكم باش نقول لكم زعما نوري لكم الاطباق الاخيره اللي درت. دروكا بغيت غنزينهم، درت شويه ديال الكونفيتور اللي درت لهنا. هانتوما كتشوفوا.
تقدروا تزيدوا ليه الماء، انا ما زدتش الماء، ولا تزيدوا ليه الماء الزهر كلشي كيدير. انا جاري ما غاش نزيد ليه سميتو. غتهزو وحده راه ديجا درتها، غادي تزهنوها دوني بالشكل اللي بغيتو، تكثروا تكبروا. وانا عندي البنات هاد الرقائق ديال الشعريه ديال نتوما كتشوفوا هاد الشعريه ديال الالوان. نتوما كتشوفوا الالوان البيضاء، هذه البيضاء فيها الحبوب حمرين، حتى هذه فيها الالوان. تقدروا تزينوها بالكوك وتخلوها هكاك اللي بغيتو. انا غادي نحاول نزينها بشويه ديال هذا سميتو. المهم هذا راه درت ليه الكونفيتور، غادي تهزو واحد شويه، غنديرو الوسط باش ما يطيح، غادي تزينوه كيكونوا زوينين. راه باش نوري لكم البنات حيت الكاميرا بعيده كما كتشوفوا هذا الشكل. تقدروا تخليه كما قلت لكم. والمهم انا غندير غير المهم هادشي، نكتفي بغير بهذا الخضر. وغادي نديرهم البنات في هاد الكويرطات. الكويرطات غادي نهزهم، غادي نحطهم في الكويرطات هكا، غادي نحطهم هكا اللي بغيتو بحال هاد الشكل. فوالا، وبقى تحطوهم في الطبق اللي غادي ديرو. وانتما كتشوفوا هذا قليبات صافي. غندير معكم الثاني وغادي نحبس باش ندير هادشي. غتكرروا العمليه والدراري كيبغيو هادشي حتى هما. هادشي ديال الحبيبات كيبغيوهم الدراري بزاف. صافي البنات غادي نكمل هادشي. غادي نكمل البنات هادشي، وغادي نشوف الحلوه ديالي واش طابت داك القليب حيت طلعته الفوق، وغادي نرجع معكم باش نوري لكم كلشي. بلاتها باش نوري لكم دروكا حنا عندنا الظلام، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. انتما كتشوفوا القلب خرجته من الفران، انتما كتشوفوا كي كيولي تبارك الله. شوفوا العلو اللي عنده، العلو ديالو شوفوا. انتما تشوفوا نوري لكم طاب مزيان. فوالا البنات اللي تبعتوا هاد المقادير اللي قلت لكم على جوج طرفين، زعما جوج. انا درت داك القليب الصغير وهذا الكبير. وانتما كتشوفوا جا زوين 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 البنات. دروكا ما عليا غير غنشوف باش غنديكوريه ونرجع معكم باش نوري لكم زعما هادشي اللي درت في الاخر. انتما كتشوفوا فوالا. هذا قلبي كبير لكم، كنبغيكم كثير، كبير كبير كبير. كنبغيكم كلشي البنات. هانتوما حضر شويه حيت الكاميرا ما غاديش تبيني كامله. ولا البنات وغادي نرجع معكم باش نوري لكم زعما جوج اطباق. البنات بسم الله غادي نحاول نديكوري هادشي باش داكشي باش ما عرفت. هانتوما كتشوفوا راه درت ليه الكونفيتور باش زعما الديكور يلصق فيه. فوالا جيسبر. ولا وغادي هاد الدواره الصغيره غادي ندير لها هاد العقيق. هاد العقيق الصغيره حيت عندنا واحد القلب هنا صغير. نحاول ندير هنا. ما خصنيش نقيسو حيت الا قستو غنحاول نديرو بشويه بشويه. ما كتشوفوش مزيان مع الظلام حنا دروكا.
كندير لكم هادشي كلشي البنات ديريكت. وماشي كيبغي الخطره البنات. فوالا غادي نحاول نكمل هادشي. غادي ندير ليه هاد العقيق الابيض كيلصقوا ليا حيت يديا فيهم الكونفيتير. يبغي الخاطر هادشي شويه بشويه. ولا البنات غادي نحاول نكمل معكم هادشي وغادي نرجع مع المهم هادشي اللي درت في الوسط هانتوما كتشوفوا. وغادي نحاول نشوف واش غادي ندير هاد الخطوط اخرين وهاد الجهه اخرى. بقى معايا ما تمشيوش بعيد. انا وصلت لنهاية الوصفه. دونك غادي نوري لكم البنات. دوماج ما كاينش الضو بزاف باش تشوفوا الكاطو ديالي. هانتوما كتشوفوا زينتو بهاد القليبات الصغار. التزيين كيكون على حساب داكشي اللي بغيتو نتوما. تقدروا تخليه تقدروا ديروا ليه اي حاجه عندكم. نتوما كتشوفوا البنات كيجي رائع رائع منفوخ. فوالا داكشي اللي بغيت انا. فوالا ما حشمنيش الله معكم البنات. هانتوما كتشوفوا ترصيت ليه داك الوسط بالعقيق. العقيق كما قلت لكم انا غديروا اللي بغيتو. فوالا قربوا لكم. فوالا البنات هذا هو الطبق الاول اللي درت لكم. القليبات الصغار اللي درت لكم هادو هما القليبات الصغار اللي درت لكم. تا هما جاو زوينين البنات. درتهم في دوك الكويخطات باش يتشد زعما. فوالا لو سيبور نتوما كيجيو زوينين. كتقدروا تزينوهم باي حاجه عندكم باللوز فوالا شوفوا البنات نتوما. فوالا كيتمنى البنات يعجبكم هاد جوج وصفات اللي درت لكم السهله والبسيطه. فوالا فوالا البنات. بالمناسبه كنقول بون سان فالونتان ا تو لي زامورو دي موند. فوالا وكنقول لكم كنقول الاحباء في العالم فوالا عيد ديال الاحباء. عيد سعيد. بون سان فالونتان. فوالا داكشي غادي نقول لكم انا. ولا البنات وكنتمنى يعجبوكم وكنقول لكم بسلامه مره اخرى ان شاء الله. الا عجبوكم ما تنساوش ديروا ليا البارطاج والجيم. واللي ما دخلش عندي يدخل عندي مرحبا به في قناه كارين نور. السلام عليكم.